اهلا بك يا اخواتي في فيديو رياكت جديد بعد اسبوع غياب، وربنا الاسبوع ده عدى معايا كانه سنه كده، كانه سنه انا ما نزلتش فيديوهات، بس يعني النفسيه ما كانتش احسن حاجه، فحبيت ان انا اخد اجازه. فبس يلا بينا نبتدي الفيديو النهارده. بس قبل نبدا هنعمل حاجه مهمه قوي قوي قوي، وهي هنحتفل بعيد ميلاد حد اخونا في القناه هنا اسمه احمد رمضان، ويلا بينا نعمل له حفله. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ويلا حلم بلم بلا حيا ابو الفازات هيكون عيد ميلاده الليله اسعد الاعياد. طب يا حيا ابو الفازات. وكل سنه وانت طيب يا ابو حميد، وعقبال سنين كتير كده قوي قوي يا رب، وتحقق كل نفسك فيه. ولو نفسك في حاجه معينه تحققها، وكلنا ننزل تحت في الكومنتات نكتب له كل سنه وانت طيب. لو انت بتعرفنا وما تعرفنيش، او تعرفه وما تعرفوش، ننزل نفرحه ونعمل كل حاجه في الكومنتات تحت. وبس يلا بينا نبتدي فيديو النهارده. الأول ده يا فندم. ايه ده؟ انت مين؟ أنا عامل الطفل يا فندم. يا لهوي على جماله. انت قصدك عليه هو يعني؟ يا أستاذ إيه اللي حصل؟ ايه ده يا اميره؟ في ايه بقى انت يا جدع؟ مش امك قالت لك ما ينفعش تطلع بعيونك دي قدام البنات كده؟ ينفع تعمل في اميره كده؟ وانت ايش ينفع جعر ماشي طالع ساب مراتك واقع مغمى عليها وراح تكلم ده؟ قاصد يا أستاذ إن أنا أعمل فيها كده. عبد الله ما تسيبوش يمشي يا عبد الله، انا ما صدقت لقيته واحد زي القمر بالشكل ده، عمري ما اسيبه ابدا. يخرب بيت جمالك، انت ازاي ماشي كده في الشارع؟ والنبي يا عبد الله ما تسيبوش يمشي، انا مش هعرف اكمل حياتي من غيره. ده انا حبيته يا اميره ومش عارف، ده انا خلاص، انا كان عمري ما هفرط فيك ابدا. انت جيت لي نجده من السما يا بالو. انت اكيد بابي بابي بابي. نعم يا لولو. كم لايك وديني التركية. كم لايك وأوديك تركيا؟ إيه السؤال الصعب ده؟ طب 500,000 لايك. حرام عليك 500. يا باي يا باي يا باي. خلاص عرفنا عم احمد، عشان نسيت اسمك. خلاص عرفنا عم احمد حسن، انت وزينب انكم رايحين تركيا، وبخلوا بنتكم تطلع تعمل نفسها قالت الفيديو ده عشان انكم تحققوا اللي نفسها فيه. عرفنا الحوار. حوارات 2018 دي خلصت من زمان، هنا في 2026. عشان اطلع منها وتصدقوا ان انا العندليب الابيض. انا ما قلتش اني عبد الحليم، لكن الناس بتقول لي انت العندليب. انت عندليب مين؟ انت عارف البلهارسيا اللي كانت عند العندليب؟ انت هي دي. اعمل ايه؟ قولوا لي اعمل ايه؟ قولوا له قولوا له قولوا له. قولوا لي. انتوا دوستوا على اهم حاجه. قولوا لي على احساسي بعبد الحليم. احساسك انت راجل اوفر. ايه كمية المنشورات اللي جات لي على الفيديو ده؟ تعالوا نشوف بسرعة. واحد منزل صورة بيقول ايه الشياكة. عرفت الكومنتات. زياد طازة. نسكت لا، زياد فازة. يا جدعان ما تموتوناش ضحك بقى، ايه الكلام ده؟ الراجل بينزل صورة عادي. ايه ده؟ انت بضان. انا هتجنن، مش مصدق اللي حصل، مش مصدق اللي انا شفته. انا شفت حاجات مش ممكن حد ابدا يشوفها. صلي على النبي، صلي على النبي يا اوفر التمثيل، صلي على النبي، صلي على النبي. مش قادر اصدق. معلش. لحد دلوقتي انا بقول ده فرح ولا مهرجان ولا مش عايز اقول اي حاجه غلط عشان ما حدش يزعل. وانت حصل لك حاجه بهارسيا ولا ايه؟ ما تجنناش. ترند. تعالوا نثبت ده دلوقتي، يلا بينا. انا كده فاضي اصلا. حسم الموقف ترند مصر الاول. معلش بس هقطعك، الصوت مش ماشي مع الصوره، او بمعنى اصح المايك اللي انت ماشيه بيه ده حط الفيشه فين؟ معلش. كروان مشاكل اللي طلع منه الاراء والكلام كتير قوي ترند، لا فرح حقيقي. وجيت انا اغطي بنفسي، انا هعتبر نفسي ما كنتش هو انت مش انجي اللي كنتوا في بس حرام نفتح الفرح، لكن جيت ابين لكل متابعين كروان الحقيقه. من قدام بيت كروان
بنبين الحقيقه لكل المشاهدين. السلام عليكم. يخرب بيت ابوه كان وشه حمر ما حدش يبصه. بقول لك كرانو شوف على الفيديو. نكمل عشان حرام نكمل ربنا يحرقك. استاذه انش عامله ايه؟ اتفضلي. وثواني بس عيد الحته دي. بنبين الحقيقه لكل المشاهدين. السلام عليكم. مش متفقين. استاذه انش عامله ايه؟ اتفضلي. أخبارك؟ تمام. كويس. وجينا دلوقتي بيت كروان عشان نبين الحقيقه لكل الناس. يعني بالله عليك ده بيتكو، يعني بالله عليك انت بتطلع بتعمل غسيل من مش عايزين ندخل في حوارات، بتغسل ب 3 مليار دولار في اللايف. يا اخي ده انت في لايف فرحك كان في مليون واحد في اللايف او نص مليون او 600,000 ولا. ايوه ازيك كروان عامل الحمد ايه؟ لله. ازي حضرتك عامله ايه؟ كويس. تمام. اخبارك ايه بعد الفرح والحاجات اللي حصلت تمام والاحداث؟ الحمد لله. ربنا يخليك يا استاذ. انا مش مضايقني في ده كله غير المايك ده، يعني المايك ده انتوا يعني مش هو مش ديكور، ده مايك بس زي كده. الو كده انتوا سامعين صوت اعلى، لكن كده يعني انتوا فاهمين. فمش مضايقني غير المايك ده اللي هو على الفاضي، والتلاجة اللي محطوطة ورا دي اللي هو يعني ده مش مكانها اصلا، ده مش مكان تلاجة. هتقول لي ازاي؟ هقول لك السلك هيخش فين. معلش. نفسيتك عامله ايه؟ الحمد لله احسن. زعلان ولا؟ عايش والله الحمد لله. بتقول الحمد لله على قضاء كل شيء؟ قضاء. تقول ايه للناس اللي بتقول ان فرح كروان كان ترند؟ اهي بصي شوفي الشقه وورق المقسوم وورق كل حاجه. شوفي الشقه كده وتعالي اتفضلي معايا. الشقه نفرج الناس على الشقه. نعمل حسابنا ان الشقة دي مش متأجرة. اعتقد ان لو في واحد بيعمل ترند مش هيصرف المصاريف دي كلها، مش هيجيب شقة ايجار، هأجر الشقة منك دي ب1000 جنيه، اصور فيديو وامشي بس. اجي كسالة. حاجات جديده كلها. دي كسالة. تمام ماشي. بذمة ابوك ده حمام لسه متركب جديد، ده بلاط لسه جديد، ده كده شقة لسه جديدة، ده دي سلك سخان لسه جديد، او دي يعني بتاع سخان لسه جديدة. فك. تعالي اتفضلي جوه. وهنا الميكرويف ومطبخ. هنا بقى المطبخ كامل كل ميكروويف. الحاجات دي يا كروان انت اللي جايبها؟ تعالى تاني بقى. مطبخ كامل. ده باب لسه جديد يعني، وربنا الحوار كله ترند. كل ميكروويف. الحاجات دي يا ده كروان باب انت لسه اللي جديد، جايبها؟ انا اللي جايب كل حاجه. وده تشطيب شقة فرح. واللي فوق ده كده الحوار ترند 100%. بس انت بقيت عايش هنا دلوقتي. صح انا شايفه ان انت في معيشه. اتي المطبخ، اتي البوتاجاز، اتي ودي بيض، كل حاجه موجوده. كرتونه البيت اهي. كرتونة البيت اهي، يعني دي حاجة أساسية من أساسيات الشقة، يعني كرتونة البيت كده خلاص الشقة بتاعتنا، وده كان فرح مش ترند. حاجه موجوده. حتى الاكل كنت جايبه. كل حاجه جايبها. يوم الفرح كل ده. السباتي قدمت السبت والحد. السباتي. في بيت وفي سباتي، ويعني كان الحوار كله أصلا مش ترند. الناس اللي بتقول كمان فيديو تاني يعني، ده عداد كهرباء بالشقة متشطبة، وده تشطيب باب، وربنا الشقة متأجرة. عشان انا مش محتاج ترند، وبنت ناس تخلي في الافراح على اسم انا شهرت العيله، والعيله مش عاوزه ترند اصلا. بالظبط كده انت ايه عملت الموضوع. هما كانوا متجوزين ترند وانت كنت متجوز ترند، فالحوار كله ترند فانتوا كلكم كده ترندات مفيكه في بعض، فانا جبت اخر خلاص. فوكده يا اخواتي تكونوا وصلنا اخر فيديو النهارده، يا رب يكون فيديو عجبكم. ما تنسوش لايك سبسكرايب شير، اي حاجه اعمل اي حاجه منك هتيجي حلوه. فبس اشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي جديد، ولو عندك اي فكره قولها في كومنت تحت، يعني كان انا ازود فيديوهات بافكار مختلفه عشان انت ما تزهقش وانا ما ازهقش، ونعمل حاجات حلوه كتير. وبس اشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي جديد، وسلام.